يعني الواحد كان فرحان بالميركاتو المحترم اللي بيعمله ريال مدريد، لحد دلوقتي النادي صارف 180 مليون يورو، وتبقى غلبان وعلى نياتك لو فاكر ان القصه خلصت لحد كده. ريال مدريد ممكن يصرف فوق ال 300 مليون يورو في الميركاتو ده، ويصرف معاهم شويه لعيبه مالهمش لازمه. نادي بيستعد للتعاقد مع صفقه قلب دفاع وصفقه لاعب وسط سوبر بعد ما الموهبه الشابه لوكا مودريتش راح ومضى مع اي سي ميلان. وعندك كمان بلينجهام بيحاول انه يرجع كتفه، فهيغيب له بتاع 3 ل 4 شهور. فبدل ما الاضواء يا مؤمن تروح للصفقات الجديده من لاعبين ريال مدريد، ونطلع بقى وكلنا ثقه نقول ان الموسم اللي جاي هننيم اوروبا من المغرب، يا اما احنا اللي هننام من العصر. ما هو يا ابيض يا اسود حاجه في الرينج ده. وفجاه تلاقي نيلسون مانديلا الملاعب فينيسيوس جونيور ده هو اللي متصدر المشهد، ده اللي سبوته كله على اخبار فينيسيوس جونيور، وتسلط الاضواء كلها على فينيسيوس جونيور اكتر من تقديم كاريراس النهارده. الاخبار طالعه وبتقول ان فينيسيوس جونيور وارد جدا انه يغادر ريال مدريد في اغسطس اللي جاي. المشكله ابتدت من عند فينيسيوس، ولكن لازم تنتهي من عند بريز، ولازم اللاعب يكون فاهم كده ان بريز سهل جدا انه يغدر، ولكن صعب انه يتغدر بيه. ارجع وشوف بريز يتعامل ازاي مع اسطوره النادي كريستيانو رونالدو ومع سيرجيو راموس. ريال مدريد عارف جدا ان لاعب زي فينيسيوس جونيور من اهم اللاعبين اللي موجودين في المجموعه. الاداره فاهمه ان تراجع مستوى فينيسيوس جونيور وارد جدا انه يكون مؤقت، ويرجع لنسخه فينيسيوس جونيور اللي شفناها في 2022 و2023. فينيسيوس جونيور ساهم بشكل كبير ان ريال مدريد يحقق 2 دوري ابطال اوروبا، وانه يحقق 2 ليجا وبطولات محليه. لذلك اداره ريال مدريد مصممه ان هي تجدد لفينيسيوس جونيور. فينيسيوس جونيور لما كان ايام كريم بنزيما كان بيغطي على كريم بنزيما في الادوار الدفاعيه. فينيسيوس جونيور كان بيحاول يقدم ادوار دفاعيه وهجوميه، وكان فتاك من حيث صناعه الفرص والمراوغات والتسديدات، وحتى انهاء الفرص اللي كانت بتجيله وكان بيحولها لاهداف. طب ايه هي المشكله يا عم علي؟ ولكن خليني افكرك الاول لو وصل لك هذا الفيديو مشكله نيلسون مانديلا الملاعب، ما تنساش انك تعملها لايك من هنا او لايك من هنا، تشترك في قناتنا على اليوتيوب، وتتابع صفحتنا البديله على الفيسبوك. المشكله باختصار واخد بالك هشرحها لك كده. عارف انت لما تبقى شغال في شركه، وفي الشركه دي تحاول ان انت تعلي من استثماراتها وتكسب الشركه، وشغال بقالك 3-4 سنين، ويجي واحد اول يوم ليه تلاقي ان صاحب الشركه بيديله كل الامتيازات، بيديله عربيه جديده، بيديله راتب كبير، واخد بالك انت زي ما انت بتركب الاتوبيسات وتقعد تشم ريحه العرق بتاعت الناس، واخد بالك قاعد عمال تتلطش، بتاخد راتب اقل من الراجل اللي لسه جاي. هو دوت اللي حصل مع فينيسيوس جونيور. مشكله كبيره بيمر بيها فينيسيوس جونيور مع مبابي. فينيسيوس جونيور تحول من لاعب جماعي واخد بالك في الملعب لواحد بيحاول انه يثبت للجماهير ان انا افضل من كيليان امبابي، انا استحق كل الامتيازات اللي بياخدها كيليان امبابي، انا استحق راتب عالي وابقى اعلى راتب في الفريق، مش كيليان امبابي ولا اي حاجه، انا استحق ان الشو كله يبقى عليا. بصوا كده ومن ابو اخر، انا كفينيسيوس جونيور الحاجات اللي كنت بعملها مع كريم بنزيما مش هعملها مع امبابي. مش امبابي مش بيقدم ادوار دفاعيه، انا كمان مش هقدم ادوار دفاعيه. مش كيليان امبابي ما بيقدمش ضغط واخد بالك على قلوب الدفاع ولا على الخط الدفاعي بتاع الخصم، انا كمان هعمل زيه. مش امبابي بيفضل واقف مستني الكوره تجيله ويحاول يراوغ ويحاول انه يسجل هدف فردي، انا اخر حاجه هفكر فيها في الملعب اني همرر او احاول ان اصنع. لذلك تلاقي ان فينيسيوس جونيور الموسم ده كان بيتمرقع حبتين، وكان دايما بيركز مع كيليان امبابي اكتر من نسخه فينيسيوس جونيور اللي احنا عاهدناها. كنا بنشوف فينيسيوس جونيور كان اكثر جماعيه، اكثر قتاليه، كمان كان بيقدم ادوار دفاعيه شرسه جدا، وكان بيحاول انه يساعد الباك الشمال. لكن فينيسيوس جونيور ظهر بالنسخه ديت من ساعه ما جه كيليان امبابي. وخلينا نقول برضو حاجه تاني، المشروع السعودي لما تدخل وجه لامبابي وجه لفينيسيوس جونيور عرض ضخم جدا بكل الامتيازات ورواتب واخد بالك تكاد تكون 30 ضعف الراتب اللي بياخده مع ريال مدريد.
تحس ان فينيسيوس جونيور راح لبيريز واداره ريال مدريد قال لهم انا رفضت العرض السعودي، ولكن هل هيبقى ليا امتيازات اكتر في العقد بتاعي الجديد؟ هل هتدوني الراتب اللي انا عايزه؟ قالوا له عايز راتب كام؟ قال لك انا عايز 30 مليون يورو، انا عايز اخد راتب 30 مليون يورو. ريال مدريد تواصل مع اللاعب ووصلوا لحل وسط، واخد بالك الراجل اللي اسمه جوني كالافات وبيريز، واتفقوا مع اللاعب وكل حاجه، واللاعب اداهم كلمه، قال لهم وعد مني بعد انتهاء كاس العالم انا هجدد. علشان ينتهي كاس العالم، وبعد ما انتهى كاس العالم فينيسيوس جونيور بلغ الاداره بتاعه ريال مدريد ان انا هفضل العب معاكم موسمين وكل حاجه، وعند 2027 انا هبقى لاعب حر. ساعتها بقى اقرر بقى اخرج من عندكم مجانا، مفيش اي مشكله، اجدد، هيبقى الموضوع بمزاجي. اتوقع ان لو فينيسيوس جونيور صمم على الراي ده، اداره ريال مدريد ممكن ان هي ترفض وممكن ما تخليش اللاعب. كارثه كبيره عشان لاعب زي فينيسيوس جونيور يخرج مجانا من ريال مدريد. ممكن اللاعب يلعب الموسم ده مفيش مشكله، والموسم اللي جاي لو ما جددش يتباع. ممكن اللاعب زي ما الاخبار بتقول في اغسطس اللي جاي يطلع عادي، زي ما سمعنا عن اخبار رودريجو عندك بايرن ميونخ عايزه، ارسنال عايزه، ده كمان ليفربول دخل في الخط، خلي بالك. يعني النهارده بيقول لك ارن سلوت مهتم جدا باللاعب زي رودريجو، وعايز رودريجو كل حاجه، مع انه عنده لويس دياز، فده معناه ان ممكن لويس دياز يخلع وكل حاجه. فرودريجو نفس الكلام، بيمر بنفس المشكله. رودريجو برضو رافض انه يلعب ناحيه اليمين، رافض انه يمشي من ريال مدريد، جاله كل العروض وكل حاجه، وريال مدريد مرحب ان هو يمشي، واللاعب برضو عايز يكمل. وتحس ان العقليه البرازيليه ما انتش فاهمها، يعني رودريجو منه عايز يكمل ومنه مش عايز ان هو يتطوع ويلعب ناحيه اليمين ويسمع تعليمات المدرب الجديد تشابي الونسو وكل حاجه. كمان في الصفقه الواد اللي اسمه فرانكو ماستنانتو دوت ممكن انه يلعب في نفس المركز بتاع رودريجو. وتحس ان الاخبار كلها تبلورت حول تجديد عقد فينيسيوس جونيور، وتجاهلنا خالص ان كاريراس يا جماعه، كاريراس مضى امبارح مع ريال مدريد، كاريراس النهارده اتقدم في البرنابيو، كاريراس اللي اخيرا والحمد لله بقى عندنا ظهير ايسر يفتح النفس، عندنا ظهير ايسر واخد بالك، وعندنا ظهير ايمن اللي اسمه الكسندر ارنولد، وتشوف لك اي كلبه، تشوف لك اي مكان يا عم مندي. وان شاء الله كده نشوف النادي يخرج الواد اللي اسمه ألابا ويريح الواد اللي اسمه مندي، واخد بالك، الاثنين يخرجوا ويروحوا في اي حته مفيش اي مشكله. وعندك الشيخ روديجير يريح شويه لحد ما يرجع مستواه، ونجيب الصفقه بتاعه ابراهيم كانوتي اللي ليفربول برضو مصمم ان اللاعب ما جددش يخرج السنه دي علشان يطلع بفلوس وليفربول يستفاد. فيبقى عندك ابراهيم كانوتي، وعندك الواد اللي اسمه دين هاوسن، وعندك الواد اللي اسمه موليتاو، ثلاثه في الدفاع حلوين قوي، وعندك اظهره حلوه. محتاجين صفقه لاعب وسط سوبر. ولكن ما دام وصلت معايا لنهايه الفيديو، خليني اسالك سؤال صعب شويه، ولكن بكل جراءه جاوبنا عليه. لو نفرض ان في لاعب منهم لازم يمشي، واحد منهم لازم يمشي علشان مشاكل ريال مدريد تتحل والمشروع بتاع ريال مدريد مع تشابي الونسو يكمل، كيليان امبابي وفينيسيوس جونيور، تختار مين اللي يرحل من النادي؟